إذا كل جزء دجاجمة مسخع مسقابيني أفكاري قرص عدلا نابله مورالي سبرني أديدما إذا كل تسألي تلكيلو ترى زي بزحكي كان دو أي بزحكن تودي إديو النابل سلامتا أي رساخون فتوات خطاتلدين كعب سلام مزاخون لو ما التحزلكم زمت أخو مدب انتاي تمخرون الزبل حنت حفتي إذا صحافة اللي زانتا أي حزلكم مزي كم تخل جزء إذا حفتي زانتا عم بيم سوداهو حسابك كافلايه نسخمون إذا حفتنا زانتا سمعكم سوداهم حسابكم المخرخمن كم تلمود أب كومنت نختصفر لا أغدي ما بتحتنا كلا بوكم فاتو نبزنا إذا حفتنا زانتا قبلكم سناي مكتسال إذا إذا حفتنا زانتا كم زيات بل سلام أبي حفتي كميل لخي بيزاخي مخرج لي كي تحالفني فارنيا لني بفغري كل تعامت كيرنا بطعمي يفكرو يأمنوني رس نسوني أمنني يفكرن أيو جنا كابزلو ترن دحر بقى السني سينا سرح انت رخيبو كرشي بناتي حواله سلز حول كندي كم زسادة شرف ناجيرنا نيرو إيه مالت سرح بزح يركبن كن كاب نفالت كل التجيزي ديان جزع رخيبو نيرو ناجيرنا نيرو اعرفتو حافتو أفاليتني أنا ون محازوتي حواتي أفاليتي أيه كن بعدي أي ودانا كان بعد الزوجو إنا نتأمامن بقلت إنا نواجع من نجار أي حابون نسون من ما يحابنن أبزع عزمة ألو زلو مجمريا يا أتمم بسلسة سب كابو ينقرو أنا كبس حنيو إلى يسأل تمسابيهم تسابيما أي بس حنن كابو أنا أبصرح نيرة نسو تختاتيلوس دويلو حماق عدل كرشيخي كسيركي زي بس حكي أنا يقدر تسفاقيرا نيرة إلوني مورالي سبريلو بقى عدل يبلكن تملالي خني كرسس عدلنا بلا حادي يجيزي الناس حقه حادي يجيزي بنامانو الناس زاربني بقى بشغس عزيو هلخ حيزني بحواتي بدواي ببعلي بحمشتاتي ندواي دويلة صلوت كفر اللي تمسابيعه إيه عصااتي إيه إلياس الدواي مريقاتني كبسحك إيو أيزوخ إيلاتني نعبي حافتي ونهجيراتا دويلا كتسالت الكئية عدخي مسيحي كتمرحوي انت بصحوكي ناسي انت بصح النون كما غلاك إيه إنا بالتني بقى حلمون حليمة كبسحني إيله بلبي تمني نعقون نتحوالي كي نقرأ إله أقاد أم قلت أونية نسو زي حابني أنا كحابو أيدلن نقيريو لبي حف نابلني تسبيني رسي بسحني أدي مسكول كيرا بس حكدو إلهتني أي بسحنن إلياس زربات أفيوه بقى يدومو أي زخو زاقوالي إلهتني حفتي وندويلة بقى بندت رسي زيروني أما ريرة بناقو اندقنا تودي إيديوس كنا أيو عدلكي كتريخي إلهتنما أي تودي إليا بحمشته جيزيدو أيكونن تصبيو قواليثي إلهتنما نونو إليا أرجعيا كابو فقرنا إلى ملعال أبيو كي تزاربني كوم إلكا إليوس دانا يلو بمدقيرو عدلبي سنابلة يزاربني كابو مشارف سدد اللي إلنما أي بالليين إليو 100 رياليا أنياتني انتاي كتقبر لكا إليو نابا تلك إحخي وسيخ كسدد اللي إلنس تلك حنس إينا تبايسني كابو عاصينا نيروس بأنا شمن تتمكور دقيمكي كبس حك نيرو إيو أنا عدلني أيه لبي نصهي إلني هاو بشم كلتينا أبكال وريزة مسدك عدي سديد يوم مسبلكو وجن مشارفي مجددني عصان تتباهيلكي تلقسي مشارف انت تباهيلكي تتأمعي أبزي بالكعدل إلني انت إذا أبع الخاز بالكان إليو مشارف مسدد كل أيه إلكي حزي أيكون كن إلو كحدوني تبايسنا لا ماليسنا تعارقنا ويا مودع عصاات يما حزوون زي بزحني كابو دويلو تسقيمه انها لخو نعاي كي تهبني عصا اوديكيه إلوني انت إذا يبزحني إيو زبلكا إليو كناتكي كيف وتخذ سددكي خوينو لك يمكن إلوني عدلي يرقب بقى حرر إله أنا ما حنت محازي يقرص الله إلاتني بحانتي كمكر قرص اللي إليا الشي وحداتين لغحون أيدلن إلا قريصات الليلة انت زي بصحات النجن كندينا الدوايت أني غني فقرنيا إله سلام سينا بدحريو ورحي أخي لا حاوي ليس كندي أتيو كرشيخي كبل دوي للي نجيريو دمو زي فلطيو كرشي أي دليل كان إلو الناس لازنا برأيه نديد نحاوي ليو إننا ندين نعقول بمنتاي كردوم عد لي رقي ميو رحستي مثلا نيرو أبوزحات آتي ببوزو حساب ناقورتكو مخوان آبيني كرشو وحديو من مي مثلا كن هاراري لي صباما مبصاحنا آبيني دقي مدوكو مكر ويسكا قارزو بخمي إذني حيكا وشتي كوزو عصاخة تدق في يدو تقاوميو أبيي دقاقيم كابا ممكر
بتعجست إيه زأمن نيرة جن بك قالوا مستوديني فقرني كقرشي بمقصصارو حدا أكالينا إلى الناس يجبوا إيدو تبلي ناتو ينقرني ناتيك نقرأ إيه زدلي كل زصدو ينقرأ إيه جن الناس عرفني كي قد فوت مليسو يقرتا سلا زفقرك إيه يبلني مليسو قرصص عدل عديخي تسفهيبكي تعي عدل كم زحاسكي يبلني سمعيتي تغيروا أما خرني مستخاتات التخي زبلي وزانتا كبرت حافتي كم أنا كم خرك زدلي حدا لو تريت تدق في يدك أو مين زبل كني حق أنا مزراب أنا قاب زعوالة تور فيديو سرح عي مثلا النيرو نجر جن كاب حتت كني يقاومو يدقاومو دو يدقفو أبي يقاومو أبي كا يدقفو زبل حسابي قلتيه ناتي وكيله مالتيو كال أيدما أزوم دقاقي من ببزوح سبز غورص لك كماخي ديوم حقي ويس بحادة سبز غورصو أيوم حقي دقاقي موديو تسفاقي قوارص بتعقست قوارص زلو قرش وحد سلازخوانا بفلاي ببزو حساب أبزر خبو أبزو سوشال ميديا لو تور نزل سو كله ويس حدا يزفتينو سو كبل اللو زن زغورص انزلو وحدات قرشي بحافشا ازوي حسابي خقلص ليه عدلكا خقرسو سديو همزيلكي يزل خلو تور سلازي بصحكا زبل أنا خملو سي أغدي مجد قداي أفكاري خيك الزاربك الزدلي بمجمريا أنا تاي أمن مسيلكم نحنا أبقون نازل لو سوات نخرج ناسي بعلناينا مسهل نخون اللوم بعلناينا دن نبل اللوم بزباننا جيروم رقيتهم بخسادنا جيروم أو رأسنا كف لوم نخرج نخقوش ناسي قديتا نحنا خندرنا اللوم لنا مسهل الكوينا ويدمات هنتصيف ناس كنا مشاچو اللوم لنا نخرج أي زبل حدا سبت أو نحريلو قط إلو دو نحريلو مصيو ናብ ርእሱ ንኽድዒብ ኣብ ከባቢኡ ዘሎ ሰብ ይጽገም እዩ ኣይደነነሉን መሳለ ላይ ኮነሉን ኣይተነጸፈሉን ንኸረግጾ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ከባቢና ዘለው ሰባት ሓደ ይመዝኑና እዮም ብታ ዝመዘኑና ሚዛን ልክዕ እዮም እንተስ ደስ ዝበሎም በደላት እናበደሉ ስለዚ ኣምነኪ ስለዚ ኣፍቅረኪ ስለዚ ኣፍቅረካ ወይ ስለዚ ሓረቕኩ ኢሎም ይቅርታ ዝብሉ ዝበደሉ በደላት በዲሎም ዝምለሱ ኣብ ደስ ዝበሎም በጽሖም ዝምለሱ زلو مرزام قالاتهم مورال كاسبر مررت قالات ناورور خمز ورور لا زلو اب كبابي خاز صنحو اب هيوت كاز صنحو يمزنو خايب حدا بعل خاص له تمشاش ولهم كم زخ قال صنحو كالاي سلاز مزنوخا سالساي اب هيوت كا مسمر زبحال قيح مسمر زبحال حق زبحال سلازي تقمط ايو الى يزامن ببزحتي غزي اب هيوتو مسمر زي يقمط سب كابزا مسمر زي از حالفه كمز خون اللو كمز خون اللو إيلو حقن دنبن هيوتو نخورو زي ولسب بزحت إجزي ناترقصة ناتبدلة ناتقاششة ناترفة نمفتارو ناتسأل أيو زنبر سلازي أبقون نخزلو أفكاري إلا سلازي حاتتت كما أبنت حجي نسخي مشتركة سلا تزاربيو كنزبك حاتيتكي كنزبك تزاربيو دموزكي تزاربيو مشتركة تزاربيو صاريفكي كرتايلكي سقيل كمسؤنا تداول كتغصلي عند حرد اخوينكي مزين كله بتاز مزنه كقصر لك عيو زخير زلو مالتي اذ كله زتغبرو زلو حادثب مرير قالات كاب اندبتو نسب كورد كله ويدما داون كغبر كله قدماي زورده سنه مغباري كالاي دما ابلع لي خازقمطو ميزان زمتاچ خالو بعل خازدنن كالون زتنصف كالون يزر مالتي لايك انا زي دغفو ازوم تفاقيرنا يلوم بعد خود يخلو زي خود يخلو كراخو يخلو زي كراخو يخلو سي حدا اكل سلازخنا زول انا ايدغفون برغ تسفا انديو تسفا تغبريها ነገር ግን فقراتن سواي سويتن سي ببينهم يو حجنا ابنت نسخون فقرات يقوم منبر سواي سويتن يكونكم كل زفقركيو كله مساخز تراخبه سواي كمالت ايكونن اكل كمالت ايكونن حدا أكل كتبهالو تخلو ناي وعلو سرعاتن جيزين اللو نسخم فقراتن بر سواين سويتن أيكونكم نزلخم سلازي نمنتاي مشتركة الزاروي نمنتاي معرخن دو ساريح خزرخة بكيو جنزل دوموسكي بزلو شارفي كالكوليت تقبر اندحر دا أخوي نفسي اندعي أنا كبيدي مالت كم زعينة منت النار أخانا وعلو سنتاي تسفا غير كايخا نصبح سوايكا أكالكا نخخون ناو حدار تمرح تخيل كم أنا أيسمع معلو ገንዘብኪ ኣይተጣፍኢሉ ንጽባሕ እንድሕር ደኣ ትልሚ ተውፅኡ ኮይንኩም ንጽባሕ ዝኾነ ክትሰርሕዎ ወይ ክትበጽሕዎ ዝግብአኩም ነገር እንድሕር ደኣ ፕላን ተውፅኡ ኮይንኩም ብፍቕሪ ብትሕትና ዝመኽረ ክዘረድአክ እንድሕር ደኣ ኮይኑ እዚ ጽቡቕ ምደገፍክዎ ነይረ ካብኡ ሓሊፉ ከም ዘርእየክ ዘሎ ግን ከም ኣነ ኣይም ተስማዕማዕ ኩሉን ኣይድግፈን እውን እየ ዝብለኪ
ካልኣይ ጉዳይ ሎተሪ ሓደ ነዴኻ ምዝራብ ነዴኽን ሓፍትኽን ምዝራብኪ ሓደ ዓብይ ጌጋ እዩ ምክንያቱ ንስኺ ኣየረጋገፅክን ዘለኺ ርግፀኛ ኣይኮንክን ዘለኺ ንስኺ ብሃንቀውታ ጻሊት ከተመጻቢዕ ከተጸቢኽዮ እንታይ ዓይነት ስምዒት ተሰሚዕኪ ትፈልጥ ኢኺ ስለዚስ ኣዴኽን ሓፍትኽን እንታይ ዓይነት ስምዒት ስምዕን ነይሩ ኣብቲ ተስፋ ንሱ ኣብቲ ጸሎት ንሱ ነይረን ከይበጽሐክ ክተርፍ ከሎስ ክስምዐን ዝኽእል ስምዒት መቸም ይርዳእክ እዩ ስለዚ እንተበጽሒካ ኢኻ ክተበስሮም ዘለካ ደው ኢልካ እምበር ገና ከበጽሐካን ዘይከበጽሐካን ርግጸኛው ዘይኮንካሉ ነገር ደው ኢልካ ንስድራኻ ምዝራብ ኣነ ዓብይ ጌጋ እዩ እየ ዝብሎ ካልእ ሎተሪ ዝደገፍ ኩሉን ዝተቃወም ኩሉን ሓደ ዝደገፍ ኩሉ ማለት ንሕና ብድሌትና ናይ 10 ድዩ ናይ 20 ምቁራጽ ብድሌትና ስለ ዝኾነ ኣገዲዶምና ዘይኮነስ ብድሌትና ብምዃኑ ካልኣይ ድማ ኣብ ዓዶም ከይተሰደቱ ከምዚ ኣፈቆዶ ባሕሪ ኣፈቆዶ በረኻታት ኣፈቆዶ እስር ቤታት ዝተረፈን ዝንከራተት ዘሎን ስደተኛ ከይተሰደቱ ኣነ ስደተኛ እየ ብዙሕ መከራታት ስደተኛ ክርድኦ ዝኽእል ስደተኛ እዩ ስለዚ እንኳዕ ከማና ኣይምኾኑ እንኳዕ ኣይም ተሰደቱ ኢለ ኣብ ዓዱ ኮይኑ ዝጀመረ ኣብ ዓዱ ኮይኑ ዝተቀየረ ኩሉ ኣነ ደስ እዩ ዝብለኒ ብቕንሕና ማለት እዩ ስለዚ ሓደ ደስ ዝበለኒ ነገር ኣብ ዓዶም ኮይኖም መናእሰይ ምስ ስድሮኦም ምስ ደቆም ኮይኖም ከምኡ ዓይነት ዕድል ጀሚሮም ህይወቶም ብምቕያሩ ደስ ይልኒ እዩ ዝተቃወምክዎ ግን ከም ምድካም መጠን ይደኽሙ እዮም 3000 2000 ሽሕን ገለን ሰብ ምስትእንጋድ ማለት ቀሊል ኣይኮነን ነገር ግን ናይ ድኻሞም ትሪፎም እሲ ካፍቲ ብዙሕ ተለቂሑ ካፍታ ዘላቶ ኣብ ዓዲ ድዩ ኣብ ስደት ተለቂሑ ዝኣቱ ዘሎ ሰብ ኣብ ግምት ገይሮም ንዕኦም ንነፍሶም እውን ከይወፅዑ ግን መጠን ብዘለዎ ማለት ዓይኒ ዘለዎ ገይሮም እሲ እዚ ተሸላሚ እዚ በዓል ዕድል ቁፅርስ እንተ ዝውስኹ ንሳ ጥራሕ እየ ኣነ ተቃዊመ ካልእ ደጋጊምካ ምፍታንን ብብዙሕ ሰብ ምፍታንን ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝቃወሙ ሓደ እዚ ቅርሱስ ዕድል ዝበሃል ነገር ኣነ ኣይስማዕምዐሉን ምክንያቱ ፈጣሪ ዕድል ስለ ዘለና እዩ ክልተ ኢድ ክልተ ዒንቲ ክንዛረብ ንኽእል ክንሰምዕ ንኽእል ሰሪሕና ክንኣቱ ንኽእል ዝሃበና ዕድል ስለ ዘለና እዩ እዛ ሕጂ ተረኺባ ዘላ ሎተሪ ኣይበፅሐትካን ማለት እዚ ኩሉ ፀጋ ፈጣሪ ሂቡካ ኣነ ቅርሱስ ዕድል ኢልካ ምምራር ንባዕሉ ዓብይ ጌጋ እዩ ካልእ ቅርሺ ውሕዳት ስለ ዝኾና እየን ኢሉ ዋላ ኣነ ፖስት ተገይሩ ይርአየ ብ10 ገለ ሰብ ኣብዚ ዝመፀ ዙር ብ5 ሰብ ብ6 ሰብ ቅርሸይ ውሕዳት እየን ኢልካ ሸለል ኢልካ ገንዘብካ ምብኻን ኣነ ኣይስማዕምዐሉን ዕድል ብሓንቲ ኣቲኻን ብ10 ኣቲኻን ፈጣሪ ንዓኻ እንድሕር ኢልዋ ኣይተርፈካን ስለዚ ገንዘበይ ውሕዳት እየን ኢልኩም እዘን ውሕዳት ቅርሺ ንዕኩም ደጋጊምኩም ገንዘብኩም ትብትኑ ዘለኹም ሓደ ስምዒቱ በበይኒ እዩ ንስኻ ብ10 ሰብ ኣቲኻን ብሓደ ሰብ ኣቲኻን ክስምዐካ ዝኽእል ስምዒት ካፍቲ 10 ዕድል ተጸቢኻን ካፍቲ ሓንቲ ዕድል ጥራሕ ተጸቢኻን እሲ ስምዒቱ በበይኒ እዩ ገንዘቡ እውን በበይኒ እዩ እዘን ሕጂ ንዕቐን ዘለና ውሕዳት ገንዘብ ናፍተን ውሕዳት ወሲኽና ናብ ዓዲ እንድሕር ደኣ ሰዲድና ዝኾነ ቀዋሚ ንብረት ንኣብነት ሲ ክንገዝእ ንኽእል ኢና ንኣብነት እዛ 100 ትብልያ ዘለኻ 100 ናብ ኣንእሽተይ ገንዘብ ወሲኽኪ ኣብ ዓዲ ኸይድኪ ካብ ፍርጅ ጀሚሩ ቲቪ ወይ ድማ ዓራት ወይ ዝኾነ ነገር ናፍተን ውሕዳት ትብልየን ዘለኽ ተደጋጋሚ ውሕዳት ንሰን እክበቢልኪ ኣብ ዓዲ ዘሎ ዓበይቲ ተቐሚጡ ክጸንሐክ ዝኽእል ንብረት ኣብ ግምት ኣትውዮ እዚ ጥምዕና ወይ ድማ ዕድል ዘይዕድል ወይ ድማ ካልእ ዘይኮነ ርእሲ እዩ ዝሓትት ስለዚ ገንዘብ ስለ ዝወሓደ ብ10 ብ20 ዘልካ ገንዘብካ ምንጋፍ ደሓር ናብ ዘይተደለየ ኒሕ ናብ ዘይተደለየ ሕማም ከእትወኩም እዩ ስለዚ ኣነ ከመኸረክ ዝደሊ ደቂ ኣንስትዮ ንብረት ብፍላይ ኣብ ዓዲ ዓበይቲ ንብረት ከም ፍርጅ ከም ቲቪ ከም ዓራት ከም ቁም ሳጥን ናፍተን ዘለዋኽን ውሕዳት ትብልአን ትንዕቐን ሓደ ግዜ 2 ግዜ እንድሕር ደኣ ፈቲንክን ደጋጊምክን 20 30 ግዜ ብምእታው ደሓር ናብ ዘይተደለየ ሕማም ናብ ዘይተደለየ ናይ ሞራል ስብራት ከውድቐክን እዩ ስለዚ ካፍተን ዘለዋኽን እክበቢልክን ሓደ ግዜ 2 ግዜ ፈቲንክን ተዘይተሳኺዕልክን ናብ ንብረት ቀይሩ ካብኡ ከዓ በቃ ኩሉ ግዜ ክፍትን እየ እንድሕር ደኣ ኢልክን ከዓ ተገደደስ ብሓደ ሰብ እናገበርክን ፈትና ኣብ ዝረኸብክኑ ኣብ ሶሻል ሚድያ ተንቅርሽ እንድሕር ደኣ ኒዕክነን ማለት እዩ ካብኡ ሓሊፉ ግን ብብዙሕ ሰብ እንደገና ከዓ ተደጋጋሚ እንድሕር ደኣ ኮይኑ ከምዚ ሕጂ ወዲቓቶ ዘላ ቀፂሉ ከውድቐክን ዝኽእል ክስምዐክን ዝኽእል ኣብ ግምት እትውኡ ውሕድ ቅርሺ ተኒዕካ ብዙሕ ክትሕዘ ይትኽእልን ውሕድ እንተኒዕካ ዓብይ ነገር ክትሕዘ ይትኽእልን ስለዚ ውሕድ ስለ ዝኾነ ከምኡ ጌርክን ኒዕክን ኣብ ኩሉ ሰብ ይፍትን ለዩ ነገር ግን ኣብ ኩሉ መጠን ብዘይብሉ ኣይትፈትኑ ኢለ እየ ኣነ ከማኸር ዝደሊ ንሎማዓልቲ ዝነበረት ነፃንሒት እዚኣ እያ ትመስል ኣብ ቀጻሊ ቪድዮ ክስካዕ ንራኸብ ሰሰናይ ንዓኹም ባይ ባይ